انت في حاجه يا ابني؟ انت بتحوم حواليها من الصبح كده، شكلك عايز تقول لي حاجه مش كده؟ عايز تخطب؟ ده ايه يا ابني الطلبات دي؟ لا اله الا الله. ده لا، وشكلها في واحده معينه يعني ولا ويا رب ما تطلع اللي في دماغي، يا ربنا يستر. والله عملت لها بربوزه ووافقت؟ ايه يا ابني، تحاليلها عجبتك يعني ولا ايه اللي حصل؟ عملته فين ده؟ في النادي؟ هو ايه يا ابني البربوزل ده؟ عشان انا دماغي بدات توديني في حتت مش لطيفه الصراحه. الخاتم بتاع الارض يا سكر، اللهم صل على النبي. اه طب يا ابني ما تقول لي هي مين بقى، عشان انا بدات اتوغش عليك. عليك انت والله. بنت جار، ايوه ايوه. انت يمكن ما بتصحاش بدري، انت ما شفتش ابوها بلبس الشغل قبل كده؟ عنده شويه دبابير ونسور في عشه كده على كتفه، لمحتها قبل كده؟ لا يا ابني هتتبسط. والله مش انت عملت بربوزل؟ هو كمان هيعمل لك بربوزل في اسم اول هنا جنبنا، هتتبسط قوي، ده عليهم بربوزل والله يستاهل بق. عاجبك انت منظرنا كده واحنا راجعين؟ يعني انا غلطان ان انا امشي ورا واحد زيك؟ والله عشان تقول لي انا مفهم البت وهي هتفهم ابوها ومش عايزه غيري في الدنيا وكلام؟ يعني ما انا قعدت مع اكتر راجل جشع شفته في حياتي، ابوها دي والله ده بادئ كلامه بيقول لك عايزين شقه 300 متر. 300 متر؟ ده احنا مش عارفين ناخد امك معانا القعده عشان الصاله ضيقه عندهم، ويقول لك شقه 300 متر. حاجه يعني. لا، والشبكه بيقول لك عايزين بالون دور باين، ولا كانوا عايزين ايه؟ نتقلها بالدهب، بيقول لك نتقلها بالدهب. بيجوز شهرزاد البيت. يعني انا مش عارف والله. لو امها قاعده بتقول لك عايزين نكتب مؤخر مليون جنيه. مليون جنيه؟ هو فسخ تعاقد مع نيمار مثلا؟ دي مش مؤخر عروسه ده. والله وكل الطلبات دي ومنزلين الجوافه ببذرها، يعني ما عندهمش مصفى يصفوا العصير، واخد بالك؟ حاجه يعني اعوذ بالله. وما نزلوش للولد الصغير عندهم قاعد يشرب من كوبايته طول القعده، حاجه تقرف والله. يعني دي ايه دي؟ لك شقه 300 متر، يقول لك في كومباوند. عايزه تسكن في كومباوند. ده انا ساب عربيتي تحت عندهم، نزلت ما لقيتش جنط، انت واخد بالك من الحته اللي كانوا قاعدين فيها اصلا؟ حاجه عاوز والله يا ابني، انت اختياراتك. بقول لك يا ابني ما فيش جواز. مفيش جواز، وبالذات الايام دي ما فيش جواز اصلا. اقعد بقى في اوضتك. يعني شوف حل بقى، تكاثر ذاتيا، اعمل اي حاجه، بس المهم ان ما فيش جواز اليومين اللي جايين دول. خلاص يا ابني قفلوا الجواز دي. دي فكره هبال. اولادك يا رب ان شاء الله. لا لا، قاعه وكل حاجه زي الفل. تسلم يا باشا والله. دي الحساب. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. النبي مكتوب مشاعل 2000 جنيه. ايه مشاعل دي؟ اللي بيدخلوا مع العريس والعروسه. لا والله يا ابني، انا كنت فاكره اعلان شاورما تبع القاعه وكده، بس ما كانش في دماغي. يعني لو اعرف ان هم بياخدوا 2000 جنيه كنت شلت انا والحاجه والله. بس حصل خير يا ابني. حصل خير. دخان 1500 جنيه. وانتوا جبتوا في الفرح؟ جبتوا الدخان اللي هو ساعه الرقص وكده. 1500 جنيه. اللهم صل على النبي. وجبات. وانا مش حاسبت على الوجبات يا ابني قبل كده؟ وجبات زياده. انت لو شفت ام العروسه واخده 20 وجبه تحت البيت مش مشكله يا ابني، ندخلك في تفاصيل سيبها لله. يا جوازه ما يعلم بقى الا ربنا. خلاص يا ابني، هو ده الحساب ان شاء الله. وان شاء الله بلا يتهنوا يا ابني بلا يتنيلوا، خلينا في الحساب. الله يسترك، سيبك من الكلام ده، سيبها لله.